نكملوا مع la deuxième partie واللي هي l'organisation de production. اللي خاصنا نعرفوا في البرودكسيون عندنا دو فاكتور دو برودكسيون، هو الفاكتور ديال الكابيتال والفاكتور دو ترافاي. الفاكتور ديال الكابيتال سيتادير لي زانفستيسمون ديالي لي ماشين ديالي اكسيتيرا. الفاكتور دو ترافاي يعني لي بيرسون كي ترافاي عندي. ملي كنكومبيني مزيان هاد دو فاكتور هو لو رول ديال لورغانيزاسيون كيفاش نخلقوا واحد الكومبين اللي بيناتهم مزيان، سواء اوغمونتي الكابيتال ونقص من لي ترافايور، سواء العكس نهبط الكابيتال ونطلع البيرسونيل. كيفاش غادي نطلع ولا نهبط الكابيتال؟ يعني الكابيتال سواء بغيت نطلعو يعني نمشي دي زانفستيسمون ندير لا روبوتيزاسيون ديال لاتولي عندي ومن طوق كنقص من الناس اللي خدامين. دونك هادشي هاد لو رول هاد لا كومبين اونتر الكابيتال و لو ترافاي pour augmenter la productivité, c'est-à-dire l'intégration de l'entreprise. Donc le calcul de la productivité, qui est là, je trouve la quantité de produits elle a le nombre de travailleurs qui a gagné le rapport de productivité. Nous avons les calculs donc soit la base le calcul de productivité en nombre, soit en valeur. En valeur, c'est la valeur ajoutée. On dirait le nombre de travailleurs, on a la valeur ajoutée, on dirait le capital fixe. Deuxièmement, on a la conception informatique au sein de production. On a deux termes, CAO, il y a la conception assistée par l'ordinateur, il y a le 3D, c'est-à-dire que même si je produis, on a 3 dimensions, je trouve l'idée, كيف كنعرفوا فوقنا دابا لا كونسومسيون انفورماتيك كلش مهم بزاف دون لو سيكل دو برودكسيون سان دونتربريز وكتكون واحد لو غان دو طون واحد المينيميزاسيون دي كو مما خلى لونتربريز انها تهرب لهاد لا كوتي ديال لا كونسيبسيون انفورماتيك. دونك قلنا لا كونسيبسيون سي او لا كونسيبسيون اسيستي بار اورديناتور، سيتادير ملي كنخدم بار اورديناتور اللي كيمكنني مني ننتج البرودوي ديالي اون 3 دي ونشوفو قبل ما ندخل في لو سيكل دو برودكسيون. Le CFAO, c'est la conception, fabrication assistée par l'ordinateur. Les questions maintenant, CAO, c'est-à-dire l'ordinateur qui travaille sur la machine ou les tâches des machines. D'abord, on la production par la robotique. Il y a un robot ou la production. Les avantages de la production continue, en qualité, la qualité de la produit. Que je connais une augmentation de la productivité au sein de l'entreprise. Bien sûr, كيف أي حاجة عندنا l'avantage عندنا l'inconvénient ديالها. Que je connais un investissement très long باش ناخذ دوك les machines اللي نخدم بهم. Risque tombe en panne دوك les machines. On a perte d'emploi qualifié au sein de l'entreprise. On parle dans le déjà le coût élevé. Et je pense à un service coût élevé pour service maintenance. Pour service maintenance. يعني كيطلع واحد بيرسوني واحد السيرفيس ديال المانتونونس ديالو. دابا ندوزو لا تروازيام بارتي في الكود ديالنا. سهلة. اللي هي les modes de production les modes de production en général on a deux modes les modes de production. On a la production continue on a la production continue que je connais les entreprises l'équipe de la grande consommation que je parle de la production liée continue ديما كيخدموا 7 jours sur 7 باش يامورتيو داك الانفستيسمون ديالهم. كاينه لا برودكسيون ديالها اللي هي ديسكونتيني اللي هي غنشوفوها لا برودكسيون ديسكونتيني يعني كتكون متقطعه واللي هي اغلبيه كتكون ديك لا برودكسيون على كوموند. دونك لا برودكسيون كونتيني سيتادير كنبدا من لا ماتيير M1 كنمشيو كلي بوين M2 M3 M4 etc. حتى كنوصل للبرودوي فيني ديالي. يعني ما كتكونش عندي واحد لا ديسكونتيناسيون ديال لا برودكسيون ديما كتكون كونتيني كتشد ماشي M2 M3 واغلبيه دي زونتربريز ما كيكونوا لي زونتربريز دو برودكسيون كيخدموا 7 جور sur 7 وكيخدموا بالليل وبالنهار. هما كتكون هما ديال السيمين ديالهم كتكون واحد لا برودكسيون ديالهم كونتيني بارابور للبرودكسيون اللي قلنا ديسكونتيني. يعني كنمشي من M1 كنمشي ل M2
ونرجع عاوتاني البرودوي هنا في ام 3 كيكون دي برودوي انترميديير عاد باش كاين شنو بحال الشكل ديال زد. دونك لا برودكسيون كونجوني ديسكونتيني ستادير كتمشي على حساب لي كونطراج كوميرسيال اللي كتواجهها لونتربريز، سواء كتكون لونتربريز دو بون كونسوماسيون يعني خصك دير واحد لا برودكسيون اللي عندها كونتينيتي، سواء كتكون واحد لونتربريز اللي كتبرودوي pour la commande بحال قلنا لي زونتربريز ديال بحال بروموتور ايموبيلي بحال المينويزري اكسيتيرا كيتسناو واحد لا كوموند عاد باش كيدخلوا في لو سيكل دو برودكسيون. بالنسبه لهادشي اللي كاين في الدرس ديال لورغانيزاسيون دابروفيزيونمون اي دو برودكسيون، نتمنى نكون قدرت نفيدكم، نتمنى نكون قدرت نوصل لكم الميساج. ما ننساوش ما تبخلوش علينا بجيم وبارطاجيو لا فيديو، ما تنساوش ديروا ابوني، ومرحبا بكم اون اوتر فوا. الله يوفقكم.